الأغاني محرمة، ونص أهل العلم على ذلك، وحكى بعض أهل العلم العلم على ذلك. ومن أدلة ذلك قوله تعالى: ومن الناس من يشتري له الحديث يضل عن سبيل الله بغير علم. قال أكثر علماء التفسير إن المراد بذلك الأغاني. الغناء بآلة الطرب فهذا لا يجوز إطلاقا، لأن استعمال آلات الطرب محرم شرعا في نصوص كثيرة. حرم الإسلام الموسيقى لأنها تشد بالقلب وتأخذ به وتلهيه عن ذكر الله، والإنسان إنما خلق ليعبد الله عز وجل، فإذا تعلق قلبه بهذه المعازف وهي الموسيقى صده عن ذكر الله عز وجل. حرام الموسيقى والمعازف، حرام بالإجماع، كما يقول شيخ الإسلام ابن تيمية. المعازف والموسيقى لا يجوز سماعها لأنها من آلات اللهو. أمرنا كان الصحابة رضي الله عنهم يرونه ينبت نفاق في القلب، كما أن المطر ينبت النبات. ومسلم إذا تعب يبحث عن ترويح نفسه بما يروحها ولا يقربه من الشيطان، فاللهو والطرب من محببات الشيطان، وهي من أسباب ارتكاب الفواحش. وقد دلت الأدلة من الكتاب والسنة على حرمة الغناء، وفهم الصحابة رضوان الله عليهم ذلك، وكان منهم من يقسم بالله على هذا. أما قضية المعازف فباتفاق الأئمة الأربعة، اتفاق الأئمة الأربعة أبي حنيفة ومالك والشافعي وأحمد على النهي عنها. بارك الله فيك. ومن دلائل السنة ودلائلها في تحريم الغنى كثيرة، ما جاء في صحيح البخاري وغيره